أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر. معانا النهاردة مجموعة من العربيات، منها عربيات هيونداي وبي ام وشوفرليه وبعض العربيات الأخرى. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا نتوكل على الله ونقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان سعر العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية بيجو 301 موديل العربية 2014. العربية فابريكا بالكامل، العربية أعلى فئة، العربية جميع الصيانات منتظمة في التوكيل بالفواتير. الموتور والعفشة بتوع العربية بحالة ممتازة، الصالون بحالة ممتازة، العربية ما فيهاش أي خرابيش، والمعاينة خير دليل. ويا ريت الاتصال للجادين فقط. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية بيجو 301 موديل العربية 2014. سعر العربية 150,000 جنيه. سعر العربية 150,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 264 62 287. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 264 62 287. العربية التانية اللي معانا النهاردة هي عربية بي ام دبليو 528 موديل العربية 2013. العربية توب لاين بالبصمة، العربية فابريكا بالكامل بره وجوه، العربية فيها فتحة سقف كهرباء وبصمة، العربية فيها فرامل ABS وكمان فيها 2 إرباك، العربية فيها طارة مالتي، العربية فيها كاميرا خلفية وفيها سنسور بر وحساسات للركن، العربية فيها مرايات كهرباء ضم، العربية فيها نور زينون عالي وواطي، والعربية فيها فوجات وإضاءات ليلية، العربية فيها عدسات ألماني عالي وواطي وفوانيس شبورة، العربية فيها كمبيوتر أعطال وشاشة عرض تاتش، العربية فيها أوامر صوتية أوتوماتيك، العربية فيها خاصية الركن الآلي. موتور وفتيس بتوع العربية بحالة فوق الممتازة. خاصية التحكم في المنحدرات، العربية تربو سرعة ومفاجئ، العربية فيها كاوتش رن فلات، العربية يعني مفيش بيتخرم نهائي، العربية بخاخات فوانيس، العربية ستائر مثبوتة على الرخصة، العربية فامي فيها زجاج فامي مثبوت على الرخصة، العربية فيها فرش جلد ألماني، العربية فيها بلوتوث وفيها مايك سيارة وفيها تليفون سيارة، والعربية فيها عداد شرعي 80,000 كيلو فقط، وجميع الصيانات في التوكيل، وتم عمل صيانة 70,000 كيلو. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية بي ام دبليو 528 موديل العربية 2013. سعر العربية 508,000 جنيه. سعر العربية 508,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 19 50 178. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 19 50 178. العربية اللي معانا دلوقتي عربية هيونداي ماتريكس موديل العربية 2006. العربية فيها جميع الكماليات، العربية مانيوال، العربية فابريكا بره وجوه ما فيهاش أي جرام بويا واحد، العربية استخدام سيدة من الزيرو، العربية فيها عداد شرعي 155,000 كيلو فقط، العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي، العربية فيها رخصة لمدة سنة مرور القاهرة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية هيونداي ماتريكس موديل العربية 2006. سعر العربية 125,000 جنيه. سعر العربية 125,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 24 60 18. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 24 60 18. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شوفرليه N300 موديل العربية 2014 7 راكب.
العربية مرور الشرقية، العربية زيرو بره وجوه، عتب نيكل، العربية ما فيهاش مسمار اتحل من المكنة، العربية فيها فرش وأرضية وكسوة للكراسي، العربية فوق الفرش الأصلي، العربية فيها عداد شرعي 63,000 كيلو فقط، العربية بيتي، العربية في حالة مجملة، العربية بحالة الزيرو. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه ان 300 موديل العربية 2014، سعر العربية 142,000 جنيه، سعر العربية 142,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 74 15 11، للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 74 15 11. موضوعنا النهارده خلص، استنونا في مواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب، قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.